هسه شنو، وين نروح؟ راح نروح للبيت. لولا، ايش بيش زعلان؟ هلو يا بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب تكونون بخير وصحة وعافية. اليوم شنو؟ اليوم روتين جديد. اليوم اول روتين بالعطلة. احنا اول يوم طالعين بالعطلة، ما طالعين. علاوي خلص امتحانات وانتظرت الى ان يستلم النتيجة يلا اطلع. طلعنا وين؟ اليوم بيت اهلي جايين. ايش راح نسوي؟ حنسوي دولمة. ما تريد منقص؟ ها، ما تتذكر المنقط اثناء التصوير، تتذكر. هسه شنو بنات، خلوا لي لايكاتكم ويلا تعالوا شوفوا فيديو اليوم. واريد شنو؟ اريد تفاعلكم، لان القناة يعني مبلشة تهبط، فشنو؟ تفاعلكم وياي حتى ترتفع. هنا شنو؟ هنا الريوق مال الكسلانين، دي يتريق حمادة. حمادة، صباحو. شنو باعوا؟ هاي التحضيرات الدولمة، بس بيش الساعة؟ اليوم السوالف اخذتنا ساعة 3 وبعدها ما صايرة. الساعة 3 بتختي دردة من قبل ساعة نتغدى، ليش ساعة تتغدى؟ هسه مترايقة، هسه مترايقة لو سمحتي. هسه مترايقة. كوشة. شايفين من تنجمع العائلة يفتحون 17 موضوع سوا. تفضلوا نادين. بس سمعوا شيء، ما راح تفتهمون شيء، بس انا شنو دا اوصل لكم الهوسة مال العطلة. تحبين امك لو احب امي لو ابويا؟ احب. ترى الفيديو امك ببالك قاعدة. يلا. انت طيب؟ كلها ماما، كلنا نطيش. ليش تحب ابوها؟ لا والله. ماما، كلنا نعطيها. يما ايش مدريني، انا راح انظف الخضرة ودا دا استمع الكن. يلا جر على حقيقة. يوسف اخوه. ايه. يلا. يقين تموت على هاي الالعاب. امي لا خمسة. شنو السوالف هاي؟ طائفية طائفية. اثنيناتهم. اكثر وحدة. لا، اثنيناتهم يسوي. يلا. صحتني والله عسى هاي دولمتنا الجميلة صارت جاهزة، شوفوا لي شكلها خبل. هاي هجوم بالعطلة، غير احنا عطلنا عيني، انتي ما عندك لا عطلة ولا مدرسة. واكيد بعد الدولمة الحامضة وحارة شنو؟ لازم بنات ضروري نشرب الشاي، نشرب الشاي ونقوم نكمل شغلنا، لان البيت صار بحالة صدق تعبانة. بعد الهجوم اللي صاير هسه شنو بعد بنات؟ خلاص اليوم وين خلصنا، مثل ما شفتوا صار يومين هنا. اليوم ايش راح نسوي؟ خلصت العطلة مالتنا بعد. هسه اليوم راح نرجع للبيت، بس شنو؟ خلنا نظيف تنظيفة حلوة ونروح. شو اريد؟ اريد اذا وصلتوا لهنا اريد لايكاتكم الحلوة الجميلة مثلكم، تمام؟ يلا تعالوا ننظف. لولو يقول انا احب لولو. حمادة، يلا طلعوا لك لولو. حمودة صير عاقل بعد. يا بنات، نظفنا تنظيفة سريعة، باعوا بيت نظيف صار ما بشي. هسه مو باقي لنا غير ابدل الجهاز حتى نروح. حمادة شنو؟ حمادة فلشها للجنطة، فلشها كسرها. باع. عدل. وين توديها؟ هناك. يلا وديها. هاي صار ساعة وديها وجيبها. باعوا بنات، الاكريليك شنو؟ كلش حلو وكلش عاجبني. انا ذاكرة اصلا يعني تطول، بس شنو؟ يريد لها اهتمام، وانا صراحة ما اهتم بها، يعني غسل وجلف وهاي. عاجبني كلش اسويه، بالاخص قريب، يعني قريبا عندنا مناسبة، فشنو تنصحوني بيه؟ قبل فترة كانت بنية معلقة قالت انه يسوي عفن داخل الاظافر. معه افتح يدك. هاد كم شهر مسوي ده؟ صار شهر. صار شهر. ايش قد يوقع؟ شهرين الى 3. 3 شهور يبقى؟ زين انت شلعي لو تروحي هناك شلعي. قالت لي لا، ما تقدرين تشلعي، تعالي نسوي شيء. والصبغ ماله حراري لو شنو؟ هو صبغ اظافر، بس تخليه بالجهاز ما تنشف. يعني ما يروح الصبغ ابد. عاجبني كلش اسوي، بس شنو اقول؟ يعني على مود الوضوء، كيف يمنع وضوء؟ شوفوا شنو رايكم بيه. هاي الايد الجميلة ال cute الصغيره. ما قبل قال تسوون عشاء بالبيت. شنو ذا زينب؟ مسحب دجاج، طعم شنو خرافي خرافي. حماده، يلا حمودي، روحين بابا، روحين بابا. ليش؟ اسمع علاوي. ها علاوي، روحين بابا. Yes. بس علاوي يقول يلا خل نروح. أنا ايش ما اقول اني؟ انت تقولين. انا مشتاقة، يعني اصلا مشتاقة لغرفتي بس. انا البارحة انا قاعد اتعارك وهاي عمود نروح، بس ما خلتني. هسه شنو، وين نروح؟ يلا نروح للبيت. لولا، ايش بيش زعلانة؟ ليش زعلانة؟ تريد تبقى هنا. موبايل مطفي، وهاي كل ما اجي هيجي تبكي فد 4. ليش تبقين مسارة؟ ابكي. عني من تبكين، عني من تبكين. انا زعلانة. يلا سير خسارة ويانا سوقتي حبيبتي. يلا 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 يلا، سوي bye.